حتى واحد، حنا ماشي ماجورين، حنا ما كان حتى واحد يقول نقولوا. حنا ما كان حتى واحد يعطينا كاش عفسه يقول لنا اهضروا على فلان ولا تيروا على فلان ولا وجهوا السهام تاعكم لهذه الجهة. حنا ما عندناش هذه الامور، حنا ما عندناش. حنا كي شفنا الامور ما مشاتش قلنا ما مشاتش، قلنا بالماضي غلط، قلنا باللي الاخطاء دارها، قلنا باللي التحكيم ما كانش في المستوى، قلنا باللي ما كاش مرافقة تاع الفيدرالية، قلنا المنتخب الوطني ما كانش محمي، قلنا في وقتها. وكل الناس تتكلم من هنا من هناك، ربي يسهل عليهم. ندو راي كريم غازي. كريم، تابعت مشوار هذا المدرب، ربما لا واش نجاح واش هضر مصطفى معاه، واش هو يهضر؟ هذا لعب كرة قدم، هذا ماشي plombier ولا كيما بيهضروا كاع في les réseaux sociaux، ولا هذا لعب كرة قدم ولعب haut niveau في الجزائر، تحب ولا تكره. هذا مصطفى مازا يعرف كرة القدم وهو يهضر في الصواب، وهذا اعلامي قدير، وهذا اعلامي وانت اعلام. ما راناش هنا بلاطو وين رانا نتهضروا بيناتنا، واحد maçon واحد plombier، كل احتراماتي لهذوما maçon، كل واحد خدمته، صحيح، chacun son travail. شوف في الجزائر كل واحد يخدم خدمته تمشي، ولا كل واحد خدمة ماشي تاعو يحوس يهضر على كره القدم. يا خويا كريم، انت مع او ضد بقاء بالماضي؟ بالماضي يا خويا انا ماني معاه ماني ضده، انا يا راني مع كره القدم الجزائرية.